Hi guys، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ تلقاوني في بلاصة جديده، المهم بلاصة واحدة اخرى. المهم انا اليوم ماشي في الدار، عند صاحبتي. المهم هي مشات تسخر دغيا دغيا، رجع دابا شويه، وقلت نجمع معكم، ندوي معكم et tout. وواحد الموضوع قلت اليوم غنطرق عليه، غندوي عليه، حيت راه ما يمكنش شحال كيوصلني، هو كيفاش كتقدري تنظمي وقتك ما بين القراية والخدمه، surtout انك تشدي الباك، كتجي لواحد البلاد، يا كندا يا اي بلاد، كندا، l'Europe، فرنسا، l'Espagne، اي بلاد مشيتي ليها كديري هاد الروتين ضروري منه. خصك تمشي تقداي، ديري ال ménage، توجدي الماكله، alors que ما كتكوني كتعرفي حتى شي حاجه، ما كتعرفيش الناس، ما كتعرفيش فين تشري، فين الهميزات، ما كتعرفي والو. ملي خصك تعرفي، ملي خصك تقلبي et tout. كنصحكم انا Marketplace، شوفوا من فيسبوك حتى هو، قلبوا، ديروا des connaissances، تعرفوا على الناس، حيت الناس هنايا غادي يوريوكم، فهمتي؟ غادي شحال من واحد كيعطي des informations، يقدر يوريك plein de trucs. مزيان الواحد يتعاشر مع الناس هنايا، ما يبقاش سد على راسو، حيت الا بقيتي تسد على راسك ما غاديش تتعلم حوايج جداد. انا ما عنديش بزاف تعشراني هنايا، mais au moins كدير des amis هكا باش كيوريوك المزيان، كيوريك plein de trucs، فهمتي؟ des bons plans، des trucs، منين هما كيشريو، منين كيتقداو، شنو كيديروا. ولا هنا في كندا بالنسبة للتقضيه، كياخدو من اطلس، كياخدو من سامي Fruits، Maxi et tout، هما اللي زعما رخاص وما غاليينش بزاف et tout. mais IGA غالية بزاف واحد الدرجة ما يمكنش، ما نعاودش ليك. الماكلة حنا طرقنا عليه. بالنسبة للكرا قلبوا عليه في Marketplace، وكنصحكم تقلبي ليه قبل واحد شهرين 3 شهور، تخلي حتى السيمانة عاد بديت تقلبي. انا هادي déjà وقعت ليا جوج مرات، بديت كنقلب على الكرا تبقات سيمانه. Non، ما ديروش هاد المشكل، ما ديروش هاد ال plan، au fur et à mesure، فهمتي؟ بشوية عليك، قلبي على خاطرك تكوني مرتاحه. دابا انا كنصور لكم هاد الفيديو خفا زربا، قلت نجمع معكم en même temps نجاوبكم على هاد السؤال، حيت راه بزاف الاسئلة كيطرحوا عليا، وكل مرة كنبغي نصور وكنسى. تشوفوا هنايا هادشي ديال الجزائر واللعيبات وهذا، حيت صاحبتي جزائرية وهذا بيت خوها، donc كنصور هنايا في البيت وصافي، هادشي اللي كاين. بالنسبة لك رانا قلت لكم كيفاش ديروا. بقاو دخلوا les groupes فيسبوك هكا، جزائريات في كندا، مغربيات في كندا، عربيات في كندا. المهم دخلوا لهذوك الجروبات كاملين، فرقعوهم، راه كيكونوا des bons plans. دخلوا، بقشوا، قلبوا، فهمتوا؟ قلبوا على الفرص، قلبوا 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 باش تخدموا كاش، باش تخدموا déclaré. قلبوا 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 قلبوا، surtout في مونريال، خارج مونريال، قلبوا فين ما كانت الهمزة خذوها. قلبوا على ريوسكم، خدموا على ريوسكم، فهمتوني؟ جايين هنا لكندا، اي بلاد، ماشي غير كندا، كندا، l'Europe، اي بلاصه، انت جاي باش تقلب على راسك، باش تدبر على راسك. donc فين ما جاتك الفرصة شدها، شدها بيدك وبرجليك، فهمتي؟ ما تخليش واحد اخر ياخذ لك بلاصتك ولا في شي حاجه، فهمتي؟ ضروري تكون عينك على القرص، تجيك شي حاجة تكون عينك على القرص، تستغل الفرصه، ماشي تبقى عاد hésiter وتقول علاش وكيفاش وقتاش، فهمتوني؟ انا هكا دايرة. بالنسبة كيفاش كن gérer ما بين القراية والخدمه، باش نجيكم الصراحه، انا في الاول كانت كتجيني صعيبة صعيبه. في الاول كنت مركزه على الخدمة اكثر من القرايه، surtout داك 2 mois الاولانيين. mais après، حيت دابا حنايا نقول لك شنو وقع ليا. انا كنت دخلت في la fin août 2023، دخلت septembre، octobre كنت قريتهم، هي باش كنت كنركز على الخدمة اكثر من القرايه. حيت انا نقول لكم شنو كان ال programme ديالي: كنبدا القراية من 8 ل 3 ونص، وعندي نص ساعة ديال الطريق، du coup كندوز نهار كامل في المدرسة ونص ساعة ديال الطريق للمدرسة للخدمه. donc بحال كنخرج مع 3 ونص، ديك الربعه بحال هكاك، 4:15 كنكون وصلت للخدمه، 4:30 كندخل الخدمة نيشان direct. donc من 4:30 ل 9:30 كنسالي الخدمه، كنمشي للدار. كنت ديك الساعة ساكنة مع خالتي et tout، du coup باقي ما عارفاش ال rythme، باقي ما عارفاش la méthode كيفاش ندير، كيفاش ن gérer et tout، فهمتي؟ خص ضروري انت l'esprit ديالك يكون ما بين القراية والخدمة باش تعرف كيفاش ت gérer la situation. donc دوك الشهرين الاولانيين بصراحة ما قدرتش ن gérer، باش نجاوب الصراحه. après جات la grève. une fois جات la grève ما بقيناش كنقراو، ما قريناش نوفمبر وما قريناش ديسمبر. بديت كنخدم. vraiment حنا عندنا des heures limitées في الخدمه، ما يمكنلكش تخدم زعما شحال ما بغيتي السوايع. كانوا دايرين واحد الوقيته 40 ساعه، après وقفوها ولاو دايرين 20 heures، après وقفوها ولاو دابا دايرين 24 heures. donc c'est ça. واغلب déclaré كنقول لك كتدخلها، ولكن دغيا دغيا كتخرج ب la carte، حيت كتبقى تميزي. كتجي بحال هكا، عندي la carte Opus، كتجي كتبقى تميزي، حط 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 حط، في الاخر الشهر كتلقى راسك على الدص ب la carte crédit. كارثه. انا la carte crédit ما بقيتش كنستعملها وما بقيتش غادي نستعملها، حيت درت لي واحد المشكل اللي كبير. vraiment انا la carte crédit ما عنديش معاهم، ما عنديش مع الكريديات، وماما كتنصحني ديما الكريديات ما ديريهمش. هذه اول حاجه. سمحوا لي كندوي بالزربه. À part ça، ملي بديت من جونفي حتى نديك juillet، حنا كنقراو كنقراو كنخدمو كنقراو كنخدمو كنقرا كنخدمو كنقرا كنخدم، genre toute la semaine. Surtout انا la gérante ديالي هي québécoise، وكانت كتعطيني من اثنين للجمعة نخدمو، ولا شي مرات كتعطيني بحال دابا 3 jours من اثنين للجمعه، والسبت والحد كنخدمو يوميا ضروري، السبت والحد obligatoire. دابا صافي، je pense plus de 6 mois ولا plus وانا كنخدم toujours les week-ends. Jamais يمكن خديت week-end ديالي، يمكن مرة في 6 mois، حيت les week-ends هي كتبغيني نكون انا، وكتعيط بزاف البنات، حيت vraiment ال week-end، حيت انا كنخدم في دوراما و week-end كيكون عامر مطرطق، كاينين plein de trucs، فهمتي؟ كاين بزاف الناس كيخدموا في pas mal، زعما في بزاف les domaines. كاين اللي كيخدموا في Couche-Tard، كاين اللي كيخدموا في les dépanneurs، هكا في les épiceries، في n'importe n'importe n'importe، فهمتوني؟ وقت ما تكون الخدمة شدوا فيها، vraiment شدوا فيها، حيت الخدمة دابا déclarée ما بقاتش، ولات صعيبة بزاف. Donc من الاحسن الناس اللي جايين دابا من المغرب يجيو معاهم شوية الفلوس، على حين يقلبوا على شي خدمة في الكاش ويلقاو شي خدمة هكا déclarée باش يقدروا يعاونوا بها راسهم. في الاول كتجيكم مسؤوليه، كتخلعوا et tout، هادي، mais عادي، après كتولفوا على المسؤوليه. ضروري مسؤوليه، ضروري مسؤوليه. صافي راه كتكبروا، خصكم تجيرو plein de situations بوحديتكم، بلا les parents، بلا حتى حد، فهمتي؟ صافي كتولي انت responsable على راسك، responsable على ماكلتك، على الكرا ديالك، انت غتخلص داكشي ديالك كامل de A à Z، c'est tout. هادشي اللي كاين. يكون هو stress شويه، mais après راه stress راه tu peux le gérer، c'est ça، parce que هادشي كامل راه كنديرو على ود واحد l'objectif معين في الاخر، ماشي غير على الخوا، فهمتيني؟ على شي حاجة اللي مهمه. انا الحمد لله دابا تعودت من بين القراية والخدمه، غير c'est une question d'habitude. Une fois كتعودوا، وقت القراية كتركزوا في القراية مزيان باش كتعطيو فيها. وانا كنصح الناس يقراو شي حاجة كتعجبهم. الواحد ملي كيقرا شي حاجة كتعجبو غادي يعطي فيها مليار pour cent، ولكن ملي كتقراي شي حاجة ما كتعجبكش ولا انت لا علاقة بداكشي اللي كتقرايه، وقفي، حبسي، سيري قراي داكشي اللي انت باغا، داكشي اللي انت مهتمة به وانت اللي كتعطي فيه الميول ديالك فيه. انا كنصحك هاد النصيحة حيت انا كنعرف شحال من واحد بدا متبع، غير متبع التخربيق، هادي ça paye bien donc نمشي نديرها، alors que هو ما عندوش شي علاقة بهذيك الحاجه. حقا والديا قالوا لي ندير هادي، alors que هو ما عندوش شي علاقة بداك ال domaine، فهمتي؟ كاين plein de trucs بحال هكا. Donc من الاحسن من الاحسن ديروا داكشي اللي نتوما باغيينو وما تخليوش شي واحد يقرر في بلاصتكم. انا بغيت واحد ال domaine معين، انا غادي نكمل فيه، غادي نديرو. ما عجبنيش داك ال domaine، ما غاديش نديرو، ما غنبداش اصلا من الاول، باش ما ندخلش في القيل والقال وعلاش وكيفاش. هادشي اللي كاين. Donc question كيفاش تجيري ما بين القراية والخدمه، c'est une question ديال التنظيم. خصك تنظم وقتك اول حاجه، وتعرف تجيري وقتك، discipline. هاد ثلاث الحوايج، هانتوما هاد ثلاث الحوايج الا ضبطتوهم مزيان غتعرفوا كيفاش. Vraiment الا تبعتو هاد النصائح والله الا غادي قدام بزاف، حيت vraiment كتحسوا بديك ال stress والضغط وخصك توصلي وديري وتفعلي وديري مجهود وهادي وهادي وهادي، كتخرجي من ديك la comfort zone. خصك تقراي، تفاليدي les modules ديالك، خصك تخلصي الكرا، تخلصي الماكله، تخدمي، فهمتي؟ كديري plein rôles، تمشي تقداي، تمشي ديري ال ménage، تمشي تجدي الماكله. Je sais tout ça، mais reste fort، surtout البنات. Vraiment البنات ما كتجيكمش ساهله، و انا ما جاتنيش ساهله في الاول، mais الحمد لله on s'adapte. وهادشي كامل كنديرو هاد les sacrifices على ود واحد الحاجة معينه، واحد الهدف معين. Mais une fois ان شاء الله نوصلوا داكشي اللي حنا باغيين، غنساو هادشي كامل، يبقى هادشي معاوده. ونخليكم، بيزوات كبار. الا عجبتكم la vidéo ديروا بزاف ديال les likes وتابوناو. والله اي فيديو زعما كنحطو من قلبي، و vraiment كيعجبني هادشي اللي كنديرو، لا في انستغرام لا في تيك توك لا هنايا في يوتيوب. وانا فهمتي كيجيني كندوي معاكم من قلبي، وكندوي معاكم بحال نتوما صحاباتي، فهمتوا؟ بحال شي واحد من la famille ديالي كندوي معاه، ما كنحسش بكم غريبين. وكنتلاقى معاكم بزاف في المترو، في البوس، في المدرسه، في الخدمه، فين ما مشيت الناس كيعرفوني، كيسلموا عليا، و ça me fait trop plaisir. وان شاء الله، والله عرفتي كنساين شي فرصة نلقاها ونمشي للمغرب. عرفتي بزاف البنات في المغرب متبعيني وكيشجعوني وكيقولوا لي راك t'es forte و plein de trucs. شكرا بزاف على السوشيان ديالكم، على les messages ديالكم، وهادشي والله كيعطيني واحد القوة اكثر باش نزيد ان شاء الله القدام. الله يسهل عليكم، الله يسهل ليا انا، والله يسهل على الجميع. ونخليكم، بيزوات كبار، بسلامه، bye bye.